مرحبا يا حلوين، ازيكم؟ هلا شرح سريع للبرنامج FL Studio للصوت، يعني لتحسين الصوت والتسجيلات وهالامور هاي. خلونا نبلش بفيديو بسيط اليوم. اول شيء شلون توصله وشلون تشغله على الكمبيوتر حبيب القلب. هلا عندك اورج، بتحط الوصلة فلنفرض بالمايك. هلا الصوت بده يطلع من اللابتوب، راح يطلع شوي سيء. بتحطه عندك هون بتاني مدخل، بتاني مدخل من هون، وهذا المدخل لل headphone. كمان فيك تخرجه من ال headphone على الجهاز حبايب قلبي. وين هذا مشان ما يطلع سرعة؟ هلا راح اوصله انا على الجهاز تبعي مشان ما يطلع صوت او كذا او هالحكي هذا اثناء التسجيل. هلا طبعا هلا هاي الصوت انا راح ابلش من الصفر من اجل ان تعرفوا يا حبايب قلبي. هيك حلو، فيك توصله على تليجرام على كذا، طالع معك صوت نقي، صوت حلو. هلا هذا هو البرنامج ال FL Studio، نفتحه راح يعطيك تحت اسم كارت الصوت. هذا هون طلع عندك اسم كارت الصوت يلي انا حاطه على اللابتوب. تدخل على هون على audio حبيب قلبي، هذا كارت الصوت انا مفعله. اذا انت حاطط غير كارت صوت ومسميه غير اسم فيك تدخل تدور عليه هون وتحط عليه حبيب القلب. بتسكر هاد. هلا كمان لا يوجد صوت، ايش بتعمل؟ تيجي لهون بتفعل كارت الصوت تبعك حبيب قلبي. هلا لازم يطلع صوت. لحظة شيل هاي. هلا ايش بتعمل انت؟ هلا اليوم راح اشرح لكم بس هالشرح مشان هدول. عندك هون في خيارات وهون خيارات. انت انا راح افعل هذا اول مأخذ هون عندي مشان يعطيني الصوت الجميل. بجي لهون، طبعا حطيت كارت صوتي. هلا هدول كلهم فلاتر. انت بتيجي لهون بتنقي الفلتر يلي على كيفك على ذوقك حبيب قلبي. فلنفرض هذا الفلتر او ال plugin مثلا، هذا الفلتر انت فيك تنقيهم من هون وتفلتر من هون. لا، في عندك كل البلوجنات فيهم بنوكة محفوظة، من هون بتغير معك، بتغير معك الفلتر، بتغير معك الايكو. كمان فيك تختار تحته، كمان تغير تحط اي فلتر بدك اياه يا حبيب قلبي. فلنفرض هذا كمان فلتر رائع. فيك تعمل هيك، تعمل هيك، تعمل هيك. طبعا ومن تحت في كتير خيارات له كمان، delay وما delay وهالامور هاي. ان شاء الله شغلات تانية في فيديوهات اخرى سوف اشرح عنها حبايب القلب، وان شاء الله تستفيدوا.